13 نيسان 1975 ما كانت بداية الحرب على لبنان، هي محطة. الحرب خلقت باللحظة يلي ماتت فيها الدولة وتحولت لمجرد اسم عوثيقة وفاة. لما صاروا اللبنانية برات الحدود قد اللي جوا 4 مرات، وبدال ما نعمل المستحيل حتى يرجعوا عملنا لهم تمثال، بالوقت يلي التمثال الحقيقي هو كل مسؤول وقف يتفرج عبلد عم ينهار. الحرب اللبنانية بلشت لما بدال ما نكون العصا اللي عم يحمي صرنا مكسر عصا، وبدلنا الدولة بدولة عميقة. بلشت الحرب لما صارت حدودنا رزق سايب، وبدال ما دولتنا ما تخلي حدا يمد ايده على الحدود تركت الحدود ومدت ايدها هي على الرزق السايب. بلشت الحرب لما سكرنا المسارح وصار الفساد بيننا سارح، لما طفينا تلفزيون لبنان وخلف الشاشة شو بكيت عيون وشو انسرقت أحلام وشو كترت الأعلام. الحرب بلشت لما الدول قالت لنا اصطفلوا مع دولتكم، ودولتنا قالت لنا اصطفلوا مع بعضكم، ونحن مع دولة بالاسم ضيعنا الهوية، وبدال ما نرجع نفتش عليها صرنا نفتش بالهوية عن الاسم. الحرب بلشت لما دولتنا ومن قبل 75 خافت، ضاعت، سايرت، قبلت ومضيت، لما تمسكت بالكراسي بس استقالت من المسؤولية، لما بسبب رماديتها شلح الولاد تيابهم البيض ولبست اماتهم الاسود. 13 نيسان هو مجرد يوم انشهر على ظهر غيره، هو النقطة اللي فاضت من الكباية، هو بالونات غريبة طايرة من بعيد وقريب سمحت الدولة انه تنفخ وتصير اقوى منها، ولما فقعت بوجهها عهدير هونيك بوسطة قالت انا ما خصني، هيدا 13 رقم نحس. بلشت لما التهينا بالدنيا هيك وما انتبهنا انه الدولة مش هيك، وانه المجانين ما عادوا 4 وبس، صاروا 4 ملايين وأكثر بعد 51 سنة. على 13 نيسان 1975 طلعنا شاطرين بس بالعد، أما الدرس فلشو العجلة، لبد ما يجي يوم ونحفظه، ما نحن عطول عم نعيده.